أنت بترتاح إذا ما حكيت. بدك حدا يرافقك على السكت. كنت بتمنى حدا يسمعني لأحكي له اللي بقلبي، أحكي له كل شي، أحكي اللي بقلبي لأتنفس. أنت نمت؟ أنا في زلمة بحياتي، بس مستحيل أنا وياه نجتمع سوا. متمنية إنه يحبني مثل ما بحبه. كتير نظيف وصاحب نخوة، بس نحن بعاد عن بعض. كل ما ينزنق بيحاكيني على التليفون، بس بيخجل يحكي اللي بقلبه. حتى لما بيحكي معي ما بيطلع بعيوني، وأنا بموت من قهري من هالشي. هو كتير حساس، كان عشقان بس انجرح. شو القصة ما بعرف، بس أنا لحقت البنت اللي بحبها، قابلتها وتصاحبنا وحكيتها. حلوة كتير وعيونها بيلمعوا. لولا إني بعرف إنها خانته كنت بقول إنها ملاك عم يمشي على الأرض. بتشوف هالشي بعيونها هيك مبين. لو ما بعرف قصته منيح كنت قلت بتستاهل كل هالحب. ما شفت زلمة بحب لهالدرجة، كتير استغربت. كيف قدرت تخون هالزلمة اللي حبها؟ بس ندمت لأنه رحت وتعرفت عليها. يا ريت لو ما شفتها، بيجوز ما كنت انقهرت هالقد. فيني سمي هالشي غيرة؟ أول مرة بحياتي بغار من حدا. أنا بغار من هالبنت. مستغربة كتير من حالي، بس يا خسارة ما حدا رح يحبني قد ما انحبت هالبنت. هالشي عم يحرق لي قلبي من جوا. أنت كنت سامعني؟ فقت على صوت التليفون. رجعي حضنيني.